واش باقي الوقت باش ن préparer الوطني؟ وفين خاصني نكون واصل دابا؟ هادو جوج الاسئلة اللي كيتسائلوهم بزاف الناس ديال الباك دابا، خصوصا انها بقات 45 يوم قبل من الامتحان الوطني تقريبا. فالجواب ديالي على هذا السؤال هو ça dépend على انت شنو كت viser. واش انت انسان كت viser انك تشد الباك تشد غير الباك، ما كيهمكش زعما تشدو ب10 ولا 11 ولا 12، ما كيهمكش، او لا انت انسان باغي ت exceller وتجيب نقطة مزيانه. فاذا كنتي من ال catégorie الاولى فغنقول لك باقي لك الوقت انك تجيب الباك ديالك، ولكن اذا كنتي من la catégorie الثانية اللي باغا l'excellence فدابا خصك تكون على الاقل قربتي تسالي ال programme او لا ساليتيه، باش ما يجي من هاد شهر 4 يسالي اللي ما بقى فيه والو، يبقى لك شهر 5 كامل لانك تخدم وطنيات، تراجع à zéro داكشي القديم، سواء في ال maths سواء في ال physique، تخدم وطنيات، تخدم des plans. هادشي الناس اللي باغيين ي exceller و، حيت دوك 6 ايام في شهر 6 كيكون غير ديال طبيع la convocation، ديال les touches les retouches الاخرين، ديال ترتاح، تعطي راسك شوية ديال الراحة باش نهار الوطني تمشي وتخدم مزيان، ما تمشيش للوطني وانت عيان. انا ماشي هنا باش نحبطكم، وانما ما كنبغيش نبيعكم الوهم، كنقول لكم الحقيقة ورايي الشخصي على الموضوع. واش باقي الوقت؟ هاد السؤال الجواب ديالو هو باقي لك الوقت تدارك الموقف ديالك باش ما قديتي تبدا دابا احسن ما تبدا غدا. ما تجيش تقول لي غادي نصايب واحد الخطة وغادي نبدا نخدم عليها من نهار الاثنين، ما بقاش الوقت باش نقول هاد الشيء. من الوقت ما كاينش باش نبقى نضيع فيه، ما بقاش الوقت فين نبقى نسول واش باقي الوقت ونمشي نرتاح ونستراح. لا، دابا الوقت الخدمة 100%، الوقت فين تقطعوا كاع وسائل التواصل الاجتماعي. غتقولوا لي كيفاش الطريقة؟ قلت لك درت playlist خاصة بكاع المواد، اللي مازال ما شافهاش فدخلوا la chaîne غتلقاوها، ديال ال maths، ال physique، ال SVT، كلشي كيفاش تتعامل مع الورقة ديال الامتحان. هادشي من اهم الحاجات، التعامل ديالك مع ورقة الامتحان، la rédaction، خصك تغيز الخدمة ديالك. السؤال الثاني هو فين خاصني نكون واصل دابا؟ كيف ما قلت لكم دابا خصكم على الاقل تكونوا قربتوا تساليو ال programme وبديتوا كتخدموا وطنيات وكتبداو تراجعوا داكشي القديم وكتخدموا عليه حتى هو وطنيات، باش موراها ملي تساليو الوطنيات تحاولوا دوزو ل des plans، surtout بالنسبة للناس sciences maths. كيف ما قلتها وعاودتها، ضروري من les plans الناس sciences maths. sciences physique مازال يقدروا يخدموا غير الوطنيات، اذا بغاو يطلعوا شوية ال niveau يمشيو يخدموا داكشي ديال sciences maths، وطنيات sciences maths. وفاش كنقول دابا الخدمة خصها تكون خدمة اللي هي كيف ما قلت لكم تكون chronométrée بالاوضاع ديال الامتحان، نحاول نقرب راسي من اوضاع ديال الامتحان بالوقت، نخدم داكشي ديالي بالوقت، ن soigner ال rédaction ديالي من دابا باش نتعود، ما بقاش بزاف، ما بقاش الوقت اللي تضيعو وتفلاو فيه. قطع عليا les réseaux sociaux، مواقع التواصل اللي كيضيعوا الوقت. واش الانسان تخيل معايا كدوز غير ساعتين في مواقع التواصل الاجتماعي في النهار، وانا اكيدة انكم كدوزوا اكثر، فاذا ضربتيها في السيمانة 14 ساعة، تخيلي ليا 14 ساعة زدتيها في ال maths ولا ال physique فين غادي تطور ال niveau ديالك. راه وقت ثمين عندكم دابا باش في الاخر يبقى ليا شوية ديال الوقت قبل من الوطني، ديك الايام الاخرى كيف ما قلت لكم نرتاح فيها، نعطي راسي الراحة باش نمشي بالجهد و la force ديالي الوطني. فخلاصه القول، واش باقي الوقت؟ باقي الوقت فين تدارك الموقف ونعتق راسي قد ما قدرت، قد ما خدمتي راه غادي تجازى، قد ما تعذبتي وفقتي بكري وسهرتي غادي تجازى في الاخر، غتمشي غتكون خادم بحال داك التمرين ان شاء الله اللي خدمتي قبل في النهار الوطني، وغادي تفرح ديك الساعة. واش باقي الوقت؟ باقي الوقت فين نخدم، ما باقيش الوقت فين اللي نضيع، ما بقاش. ماشي تسمع هاد الهضرة هادي وتستريسا وتبانيكا، كنقصد لكم انا الورقة الوطني ما تحطاتش قدامك، مادام ما تحطاتش قدامك وما مشيتيش عطيتيها للاستاذ ديالك في الاخر، فباقي عندك الوقت. فين دارك الموقف قد ماش ما قدرتي. في الاخر غتشكر راسك، اقسم بالله تا غتشكر راسك على هاد الخدمة هادي اللي درتي دابا، على انك نطي واخا الضمير ديالك فاق معطل، ولكن على الاقل فاق واحد 45 يوم قبل ودار اللي قد عليه. بغيتكم كاملين من هاد اللحظة فاش كتفرجوا في هاد la vidéo تمشي désinstaller عليا المواقع التواصل الاجتماعي اللي كيضيعوا ليا الوقت. شد ال PC ديالك ولا التليفون ديالك وخدم مع الاساتذة ديالك داكشي اللي خدمتي في القسم وفي السوايع بالضبط. ارجع خدمو، خدم وطنيات، بدا الخدمة الفعلية. كنهضروا على المراجعة الاخيرة définitive، ما بقاش وقت التفليه، كنقولها وكنعاودها. كنتمنى مور ما تفرجتي في هذا الفيديو تراجع الاوراق ديالك وتبدا الخدمة المراجعة الاخيرة الوطني ديالك. كنتمنى لكم كل التوفيق. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم باش تعمل فائدة، وتنخرطوا في تحدي 45 يوم قبل من الوطني. الشروط ديالو كاملين كاينين في واحد la vidéo. رجعوا la chaîne، كنقول لكم la chaîne ديالي انا درتها باش نعاونكم، درتها باش داكشي اللي انا ما كنتش لقيت فاش كان عندي الباك والاخطاء اللي طحت فيهم ما تطيحوش فيهم. هذا هو الهدف ديالي، كنحاول نعاونكم باش ما قدرت. كنسولكم في البلاصة ديال les posts de la communauté الحاجات اللي نتوما محتاجين عليها كندير فيديوهات. كنتمنى لكم كل التوفيق مع فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم و bonne préparation، ما تخلعوش ما تخافوش، فترة ودايزه كيف ما كنقول لكم دائما. bye bye.